السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنشارك معكم واحد الضيافه، ضيف هنا واحد الناس الله يجازيهم بخير، داروا جهدهم، زعما الصراحة داروا جهدهم معنا تبارك الله. الضيافة عند المغاربه، خصوصا عند هاد الناس الشعبيين، كيحطوا لك اللي عندهم. الا كانوا فرحانين بك ما كيعرفوا فين يحطوك وما يعرفوا ما يديروا معاك، كيديروا جهدهم كلهم كيديروه معاك. انا غادي نشارك معكم هاد الفيديو هذا وتشوفوا كل شيء شنو كاين. ايوا خرجت كنصور الجريده، بعدا صور الجريده. راني دخلت دابا لعند الكسكس، ها هو، ها شوف اسيدي الكسكس. الناس واخا عندهم الضيق وفي العروبية دايرين مساكين الجهد ديالهم، ولكن داكشي بلا ما نقول لكم داكشي بنين تبارك الله. داكشي حتى السيدات اللي كيخدموا هادشي تبارك الله عليهم، الله يحفظهم، راه خاصهم غير بلاصة فين يطيبوا، خاصهم غير ال matériel. راه نقول لك سبحان الله العظيم. ها هو الكسكس موجود، ها هو ما كيسقيوه عندها تبارك الله، مسقي بالحمص والبصله والدجاج، واش نقول لك تبارك الله. صافي. شحال ديال الماعن وشحال ديال انت كتحط هذوك الدجيجات هما الاولين محمرين مصوبين، وكتعرفوا الجو ديال البادية كيدير، غير هذاك البرد، هذاك الهواء او لا الهواء، الا غضربك هذاك الهواء ديال العروبية او لا البادية، راه سبحان الله العظيم. ها انت سيدي، شي كيمسح من هوك وشي كيصوب من هوك، العيالات الله يعمرها دار مساكن كيخدموا هادشي بواحد النية، كيخدموا هادشي تبارك الله عليهم كيحفظوهم. راه ما نقدوش نعيشو بلا النساء، راه واخا تعرفوا تصوبوا حتى تعياو، ولكن بحال هادشي هذا كيكون صعيب على الرجال. انت سيدي شوف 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 شحال من طبقه وشحال من طبقه. ها انت دابا هذاك الحمص كله مازال غيتزاد عليه البصله معسله، اش غنقول لك انا خويا، ما تاكل وتعتق. سبحان الله العظيم، كيديروا المجهدهم كله كيديروه مع الناس اللي كيحبوه. وخالنا تمشي عند المديني يحط لك شليضات تخربيقات. انت اخويا شوف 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 شتي هذيك البصيله، والله اخويا ما تبع منها مع السلة من داكشي. ها حنا خرجنا سيدي للجرده، ها حنا، ها هي سيدي اللبن ديال الدار ماشي ديال السوق، اللبينه مخوضه بالطريقة ديالها. انا جايبين غير الصنادق ديال الخضرة، كل واحد علاش جالس. ها انت سيدي الوليدات، السيد تا هو كيعمرط. ها حنا حيدنا سكسو جا اتاي، شوف من سكسو لاتاي والحلوه. واخويا راه شنو هذا، راه التبرع هذا. شوف السيد تبارك الله تا هو كيفاش كيكب اتاي، شوف الكبه عند السيد تا هي كيديرها، شوف تبارك الله. شوف ودخلنا عليكم بالله ماشي التفويجه هادي. وخلينا تمشي عند شي واحد يعمر لك شي بريق صغير فيه 50 غرام ديال اتاي، يقول لك عمر لك اتاي. شوف براد قداش، شوف شوف الكبه كيدير. شوف هاد الناس ديال البادية الله يجعل ربي يرحمهم شي شتا ويعطيهم شي خير. الا مشيتي عندهم كيتهلاو فيك، ما كيعرفوا فين يحطوك. شوف الكبه، شوف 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 ما كان غيحط الصينية، ها الصينية حيد هادي، ارى ليا هادي. اش غنقول لكم، شوف الكرمة ديما كنوصي الناس في العروبية غرسوا الغرس. شوف انت دابا الظل مخير، ها انت جالسين تحت الكرمة. وحتى ملي غطيب هاد الكرمة، كل من ديك الكرمة انت جالس تما وكتاكل منها، كل تشبع وريح تحت منها. شوف الظل، شوف اخويا الظل. ها انا اخويا عاوتاني شوف بلاطو ديال الحلوى. شوف حنا مالا كنديرو شي حاجة من غير الماكلة. صافي الا مشيتي عند شي واحد عزيز عليك ولا انت عزيز عليه في العروبية، صافي كون هاني. انت ها السيد مول البراد عاوتاني جا، اشنو غيدير عاوتاني؟ ما عرفت واش غيبدا يكب اتاي ولا شنو غيدير عاوتاني. شوف الكرمة كيديرها. شوف ديما كنوصي الناس، كنقول لهم في العروبية ديروا الغرس راه ينفعكم. شوف هادي غير كرمه تبارك الله، راه عرفت اش نقول لكم، غير هذيك الكرموس اللي دايرة راه خويا ما تاكل، ياكلوا الضياف، ياكلوا الناس، كلشي كياكل منها. شوف على الظل، غير هذاك الظل كيدير. كنعشق الناس في الظل ديال الشجر، لان تصوروا معايا دابا حتى هذيك الاوراق كيطلق واحد الريحة، واحد الاكسجين كتطلق هذيك الشجرة منفعه لينا حنا. شوف الطرو ديال الماء، الا عمرتي هذا بالماء كيهنيك. شوف بالروبيني ديالو انت ونقي. ها انا دخلت لداخل، شوف كنصور المساكن، قالوا لي غير صور، كاع اللي بانت لك في الدار صور. وكنصور الناس كيفاش كيعيشوا في العروبية. ما كنبغيش نقول هذيك الكلمة ديال العروبية، كنحسن نقول البادية. هادشي علاش قادين حتى هما كيحاولوا حتى هما. شوف الغربال وشوف هذاك المقاس ديال الدزان حتى هو كيدير، باقي حتى هو معلقينو مهلين فيه. شوف السر ديال البوطه عاطين واحد القيمة.